بداية الدوري المصري بكرة إن شاء الله، أقوى دوري في المجرة، الدوري اللي مفيش منه اتنين، الدوري اللي ما اختلفش عليه أي عاشق للساحرة المستديرة. كله عمل صفقات والفرق كلها عملت تدعيمات وجهزت أسلحتها لبداية الدوري. تعال أقولك على صفقات التوب 3 واكتب لنا مين أقوى صفقة شايفها من وجهة نظرك. زي ما أنت شايف في الصورة دي صفقات النادي الأهلي والتدعيمات القوية، وشفنا الأهلي عمل صفقات أكتر من ممتازة بالرمضان وزيزو تريزيجيه بيكهام محمد شريف واليو ديانج العائد من الإعارة، بالإضافة لسيحة ومرعي ومحمد شكري. ودي تدعيمات نادي الزمالك والصفقات الجديدة كلها. 10 صفقات قدر يعملها نادي الزمالك، وجاب لعيبة من المتوقع ان هي ترجع نادي الزمالك للمكان المعتاد بتاعه. اكتب لنا في كومنت مين من الصفقات دي متوقع ان هي تنفجر وتظهر بمستوى حلو، ومين الصفقة اللي هتخيش. وبيراميدز جاب حتة برازيل على جد، من المتوقع انها تفكرنا بذكريات كينو مع بيراميدز. وكمان جاب محمود جاد عشان ينافس الشناوي واكرامي على مين اللي هيحمي عرين بيراميدز. واخيرا جاب زيكو ب 35 مليون جنيه لتعويض رحيل ابراهيم عادل. اكتب لنا في كومنت بقى شايف مين الصفقة الافضل في الصفقات دي كلها، ومين الصفقة اللي ما تستحقش الهيصة والزنبلطة اللي اتحصلت عليها. وما تنساش تعمل لايك وفولو. سلام.